عشبة المريوت، وتعرف أيضا بالفراسيون الأبيض، هي من الأعشاب المعمرة والعطرة التي تنتمي إلى فصيلة النعناع. لها أوراق بيضاوية الشكل ومغطاة بشعر أبيض صوفي، وتعد من الأعشاب الطبية حيث تدخل في صناعة الكثير من الأدوية والمستحضرات الطبية. أما طريقة استخدام هذه العشبة فتكون من خلال نقع ملعقة صغيرة من أوراق عشبة المريوت في كوب ماء مغلي وتترك لمدة ربع ساعة ثم يصفى ويشرب. وفي هذا الفيديو إن شاء الله سوف نتعرف على فوائدها الصحية وأيضا بعض آثارها الجانبية وأضرارها المحتملة. إذا كنت تعاني من عسر الهضم فهذه العشبة خيارا ممتازا لتحسين عملية الهضم، وذلك بسبب وجود مركب الماروبين، حيث ثبت أن النباتات ذات الطعم المر تساعد في علاج سوء الهضم، لأنها تساعد على زيادة إفراز اللعاب وعصارة المعدة، وهذه الخاصية مهمة جدا في تكسير وهضم الطعام الذي يتم تناوله، كما تساهم في تطهير الجهاز الهضمي والتخلص من الميكروبات والديدان التي تستوطن المعدة، كما تعمل على طرد الغازات من المعدة. تحتوي عشبة المريوت على الكثير من المواد الغذائية مثل الأملاح المعدنية والفيتامينات والمواد المضادة للأكسدة وغيرها، والتي من شأنها حراسة خلايا الجسم ومقاومة الجذور الحرة التي تعتبر المسبب الأساسي للإصابة بالأمراض الخبيثة، كما أنها تجعل الجسد أكثر قدرة على التصدي للعدوى البكتيرية. تعد عشبة المريوت من العناصر الموجودة عادة في المستحضرات التي يتم استخدامها في العلاج الطبيعي للسعال، ويعود سبب ذلك بشكل أساسي إلى وجود مركب نباتي طبيعي فعال يسمى الماروبين، حيث يعمل كمقشع أو طارد للبلغم، أي أنه يساعد الأشخاص الذين يعانون من السعال من التخلص من هذا المخاط المزعج الذي يسد مجرى الهواء لديهم. كما أن عشبة المريوت لها تأثيرات مضادة للتشنج ومسكنة للآلام، وهذا ما يجعلها أيضا مسكنا طبيعيا رائعا للسعال. الهرمونات هي ناقلات كيميائية في جسمنا تنتج في الغدد الصماء وتنتقل مع مجرى الدم إلى الأنسجة والأعضاء لتخبرها بوظائفها، وهي تساعد الجسم على التحكم وتنظيم العملية الرئيسية فيها كالتمثيل الغذائي والتناسل مثلا. وشرب عشبة المريوت يعمل على تنظيم نسبة الهرمونات بالجسم، لذلك ينصح بالمداومة على شرب منقوع عشبة المريوت يوميا للنساء المتزوجات التي يعانين من مشاكل في الخصوبة والإنجاب، كما يساعد في تقليل آلام الدورة الشهرية بسبب احتوائه على كمية كبيرة من هرمون الإستروجين. يعاني بعض الناس من فقدان الشهية لأسباب مختلفة كالإجهاد وقصور الغدة الدرقية ومشاكل في التمثيل الغذائي وأمراض الكبد وغيرها. والأعشاب التي تتميز بنكهة المرة لها تاريخ طويل من الاستخدام كمنشط للجهاز الهضمي وفاتح للشهية، لذا فإن قدرة عشبة المريوت على تحسين إنتاج اللعاب والعصارة الهضمية في المعدة تجعلها مفيدة جدا كفاتح للشهية، وبالتالي تساعد على زيادة الوزن. التهاب المفاصل هو تورم وشعور بآلام عند لمس واحد أو أكثر من مفاصل الجسم، وأعراضه الأساسية هي آلام المفاصل وتيبسها، وتزداد سوءا مع التقدم في العمر. وعشبة المريوت تساعد في الحد من آلام المفاصل والعظام، وذلك عن طريق دهن المنطقة التي تسبب الآلام بالزيت العطري الذي تم استخلاصه من عشبة المريوت. من ضمن الفوائد الهامة التي توجد في عشبة المريوت هي أنها تمتلك نشاطا مضادا للبكتيريا خاصة الموجبة الجرام، وبالتالي فإنها تحمي من العديد من الأمراض المختلفة من ضمنها الفطريات العنقودية الرمادية التي تسبب العديد من الأمراض الفطرية. وقد أكدت الدراسات المختلفة أن هناك العديد من الأبحاث التي تؤكد على استخلاص أدوية يمكنها علاج الفطريات المسببة لبعض الأمراض من هذه العشبة. تعتبر عشبة المريوت من أهم العلاجات الطبيعية لمشاكل الأسنان واللثة والتي تتمثل بالآلام في الأسنان، هذا بالإضافة إلى نزيف اللثة وغيرها، حيث يتم استخدامها من خلال فرك اللثة والأسنان بورقة من المريوت بشكل يومي لحين التخلص من هذه المشكلة بشكل نهائي، أو من خلال الغرغرة بمنقوعها.
تعاني الإناث عادة من تساقط حاد في الشعر بسبب تغيير الفصول السنوية أو اتباع روتين سيء للعناية بالشعر، ولذلك يمكن لهذه العشبة أثناء التدليك بها أن تعمل تحفيز الدم ووصوله إلى كافة أنحاء الفروة، مما يؤدي إلى زيادة طول الشعر وتقويته وزيادة كثافته. وإذا كنت تعاني من شعر خفيف وهش، فالحل الأفضل لك هو تجربة هذه العشبة من خلال غلي زيت الزيتون مع عشبة المريوت والقليل من الخزامة وتدليك الشعر بهم. على الرغم من الفوائد العديدة لعشبة المريوت والتي تعد آمنة في الغالب لمعظم الناس عندما يتم تناولها في الطعام أو كدواء، لكن هناك فئات لا يمكنها استخدام عشبة المريوت لخطورتها عليهم وتؤدي إلى مضاعفات وآثار جانبية. وفيما يلي أضرار عشبة المريوت: لا يمكن للمرأة الحاملة أو المرأة المرضعة أن تستخدم هذه العشبة، فهي غير آمنة على الإطلاق في هذه الفترات، فقد تتسبب للحامل في إصابتها بالإجهاض، كما أنها قد تتسبب في نزول الدورة الشهرية بعد الولادة أو أثناء فترة الرضاعة. يجب الابتعاد عن استعمال هذه العشبة إذا كان الشخص يعاني من قرحة في المعدة أو لديه التهابات حادة في جدار المعدة، وذلك لأنها تعمل زيادة حموضة المعدة والأنزيمات، وبالتالي تجعل القرحة تزيد بشكل سيء. لا يمكن لمن يعاني من مرض السكري استخدام عشبة المريوت إلا تحت إشراف طبيب متخصص، وذلك لأنها قد تكون خطيرة للغاية عليهم وتسبب لهم العديد من المضاعفات الخطيرة، لأن أدوية مرض السكري تتداخل مع مكونات عشبة المريوت، وذلك لأن المكونات والخصائص العلاجية للعشبة تؤدي إلى انخفاض في مستوى السكري في الدم، وبالتالي يجب مراقبة السكر ونسبته في الدم خوفا من المضاعفات التي تؤدي إليها عشبة المريوت. المصابين بمرض القلب والأوعية الدموية يجب أن يتجنبوا استهلاك عشبة المريوت، وذلك لأن هذه العشبة تعمل على عدم انتظام ضربات القلب لدى العديد من الحالات، وبالتالي يحذر الأطباء من تناول هذه العشبة لأنها قد تكون خطيرة على مرضى القلب والأوعية الدموية وتصلب الشرايين. على الرغم من فوائد عشبة المريوت للمرضى المصابين بارتفاع ضغط الدم، إلا أن تناول هذه العشبة مع أدوية الضغط قد يؤدي إلى انخفاض مستوى الضغط بشكل كبير، مما يؤثر ذلك على صحة المريض بشكل سلبي، وذلك لأن انخفاض مستوى ضغط الدم بشكل غير صحي قد يؤدي إلى مضاعفات صحية خطيرة للغاية. لذلك كل من يستهلك أدوية ضغط الدم يجب عليه تجنب عشبة المريوت تماما، لأنها قد تكون خطيرة عليها. أكدت الدراسات العلمية أن عشبة المريوت قد تكون خطرة لمن يخضعون لعملية جراحية قريبة، وذلك لأنها تؤثر في مستوى السكر في الدم، وبالتالي ينصح لمن سيخضعون لعملية جراحية بعدم تناول عشبة المريوت، لأنها ستكون خطرة عليهم أثناء العملية بسبب مضاعفات انخفاض نسبة السكر والضغط العام للدم. وينصح الأطباء بعدم تناول هذه العشبة قبل الخضوع للعملية الجراحية لمدة قرب من أسبوعين. عليك استشارة الطبيب المختص قبل تناول هذه العشبة إذا كنت تعاني من الحساسية أو إذا كنت تتناول أدوية، وخاصة أدوية سيولات الدم والسكري وأدوية القلب، لأن المستخلصات الطبيعية لأي نبات ليست بالضرورة أن تكون آمنة.